تعالوا معنا يا شباب، اليوم بدنا نسوي خبز الصاج أو خبز العرايس أو خبز السندويشات الملفوفة. في أسماء كثيرة لكل الوجبات اللي إحنا دائما بنعملها، فحطونا زي دائما بالكومنتس إيش اسم هذا الخبز بمنطقتكم أو بحضارتكم. المهم هذا هلأ راح نبلش نسويه وراح نفرجيكم بالضبط كيف تقدروا تسووه بالبيت بدون ما يكون عندكم فرن صاج ضخم. هلا كيف بلشت القصة؟ كانت مرتي عم تتمشى شافت طاووس. هلا واحد، وين الواحد بيشوف طاووس؟ لساتني مش قادر أفهم، بس قال رجعت من مشيتي ولقيت طاووس. فطلع ما شاء الله الطاووس قاعد بدور على الخطيبة، بس طلعت مش مرتي، راحت عند طاووس تاني. هذا الطاووس كان مكيف ورفع الديل تبعه وفرد لنا إياه. هلأ بعد ما هي رجعت من المحادثة مع الطاووس قالت اخ تعرف شو عبالي؟ اعمل خبز صاج. ما فهمتش شو دخل الطاووس بالصاج، بس مشان نفرجيكم هاي 8 أكواب دقيق. هذا الطحين اللي بنستعمله اللي فيه بروتين وعضوي ما فيه تعديل جيني، ومعلقتين صغار من الملح بحري أو صخري أو اللي متوفر طبعا. وهلأ كله بنحركه مع بعض على الناشف زي ما بيحكوا، ومنبلش نحط فيه تقريبا 4 أكواب كريمة ثقيلة دافئة. هلأ إذا بتحب تتعلم كيف تسوي الكريمة، هاي طلع الرابط اللي عندك. إذا ما جاء عبالك تطلع وما عندك كريمة، 3 أكواب حليب كامل الدسم مع كوب زبدة دايبة. كمان مرة، يا بتطلع وبتتعلم، يا بتشتريه، يا بتستعمل هاد. نعطيك كل الخيارات المفيدة، وبتخليها تضلها تعجن فيها لحتى تشوف القوام تبع العجين بتغير وبصير أحسن. هلأ ما راح تصير زي العجنة اللي دائما فيها خميرة وهيك شغلات، شوف كيف تتفتفت بإيدك. ما تقلق، أنت ما غلطت، رجعها، أعطيها مجال ترتاح، تاخذ نفس، تريح بالها، ما تفكر بالمشاكل. جيب أصغر ملقط تقدر تجيبه وتخترعه بالحياة. تذكر ملاقط تبعون الغسيل؟ طلعت طبعا عليهم هدول مش قادر أفتح بإيدي قد ما هو صغير. مش عارف إذا هو ملقط لإلنا ولا ملقط للنمل اللي بده يستعمله مشان الغسيل تبعه. إشي يعني عجايب. حتى حاولت إني أحطه، مش قادر، مش عارف كيف بتقدر تكبس على الجهتين، مش فاهم. يعني يا دوب يا دوب أصغر من إصبعي، حتى إصبعي الثاني لسه أكبر من هداك. المهم انسى إنه أنا مش عارف من وين جابت الملقط، مش وين تطلبهم، وين بتروح بتلاقي ملقط صغير بتقول بدي ملقط أصغر من 2 سنتي، ما بعرف. بعد ما تريحها العجنة، شوف كيف تغير القوام تبعها. بتبلش هلأ تفرد فيها بأكبر مرق، أصغر ملقط لأكبر مرق. ما تسألوني كيف سوينا هالحركة هاي. هلا ما بدك ترقه كتير صغير، بس بدنا اياه هيك نفرده مشان نقسمه لأقسام اشي بنقدر نتعامل معاه. فهون رح نقسمه ل4 أول اشي، وبعدين ل8. نعمل حرف الإكس أو الثماني المرح. هلأ كل وحدة من هدول لسه رح نقسمها كمان مرة لقسمين، تقريبا كل وحدة 100 غرام، هذا اللي بده يطلع معنا. ورح نبلش هلأ ندور فيها زي ما كنا نسوي المعجون وإحنا صغار، ونخليها ترتاح بعد ما نغطيها بالقماش. هلا بتحط لك شوية زيت، بفرد لك اياه على الكاونتر، وتبلش هلا ترق بكل خبزة. هلا رح نفرجيكم 3 طرق ترقوا الخبزة حسب انتو الحاجة، قديش بدكم اياها تكون كبيرة من ناحية المساحة السطحية، وقديش بدكم تكون رقيقة. يعني طبعا في اشياء العرايس والسندويشات بيختلفوا، في اشياء في ناس بحبوا رقيق، في ناس بحبوا متوسط، في ناس بحبوا تخين، حسب اللي بدك اياه. هلا هون بتشوفوا انتم تقريبا الحجم اللي راح نعمله، يعني كمان شوي بتصير تشوف خلاله قد ما هو هلا هون عملناه.
رفيع. بس تقدر تسوي أكتر من هيك. هلا هاي الطريقة رقم واحد زي ما قلنا لكم، طريقة رقم واحد. شوف هلا بنحطه، هاي عبارة عن مقلاية ما إلهاش طرف، بتصير زي الصاج. إذا عندكم صاج ما شاء الله عليكم، إذا ما عندكم صاج مقلاية. طبعا ليش بدنا المقلاية هاي خصوصي؟ لأنه لازم يكون عندنا إشي يعني نسميه مقلاية الصاج بالبيت مشان تعرف إنه واحد. فهون بتضلك تقلب فيها وهي بتنخبز وتنخبز. طبعا إذا أنتم بتحبوا تكون مخبوز كتير بتطول فيها أكتر. هلا حلاوتها هاي إنها بتضلها طرية مش ناشفة. عادة شوف المخدة، شوف التقدم، مخدة حطينا عليها شرشف صارت زي تحت الصاج. هلا خبز الصاج عادة بيكون ناشف بسرعة يعني بنشف، يعني زاكي كثير أول ما تاكله بعدين تقدر تستعمله بعد هيك. هذه لا طرية، بتقدر تفرزوه تستعملوه من أول وجديد، برجع بيكون طري بعد ما تدفوه. ممتاز كتير. بس شفتوا حجمها شوية صغرت وشوية أخمل، خاصة بعد ما تحطها على النار طبعا حم متوسط، ما بدك إياه عالي ما بدك إياه واطي. هلأ نفترض إنه بدنا إياه يكون لسه خمالته أقل ومساحته أكبر. كيف بدنا نحلها هاي؟ بنعمل تنتين، بنجيب وحدة بنرقها زي ما هلأ إحنا رقينا قبل شوي. بدك ترقها طبعا حاول تسوي الشكل مدور، مش تسوي لنا أشكال متطاولة. وهلأ بدنا نحط عليها هاي على جنب ونعمل وحدة تانية برضو نفس الطريقة، بترق فيها لحتى توصل لمستوى يعني نقدر نسميه المستوى الأكثر مستوى توصل فيه وانت عم بترق حبة واحدة. بعدها شو راح نسوي؟ راح نجيب شوية زيت. لاحظوا هلا محلاها العجنة ما بتلزق بالكاونتر، ما بتلزق على المرق، ما بتلزق على إشي. نحط عليها شوية زيت. احنا من ناحية الزيت اللي عم نستعمله زيت زيتون طبعا، وممكن تستعملوا كمان زيت الافوكادو اذا طعم الزيت زيتون كتير بيكون عالي عندكم. هلا هون بتحط الزيت خفيف، ما بدك تحط كمية كبيرة بالمرة يعني. عم تدهنه، عم بتحركه، عم بتوصل على كل المنطقة. وبتجيب اللي فردناها قبل شوي، كنت بدي احكي العروس لانه عرايس. تجيب العروس هون بتفردها على العروس الاولى وبترقهم مع بعض. هلا هذا بعطيك مجال انك ترق اكتر وتسوي المساحة تاعتهم اكبر. هلا طبعا راح تسألونا، طب هلا هدول ما راح يلزقوا مع بعض؟ لا، لانه حطينا زيت. السؤال الثاني، كيف راح تفرقهم عن بعض؟ خليكم معنا كملوا الفيديو بتشوفوا. بس شوف ما احلاها، بترقوها وبتكبروها زي كأنها العجنة هي اتخن، فبتعطيك مجال انك تكبرها. وهي بتزتها على المخدة. عن جد بقولكم هاي مخدة، عن جد مخدة عادية حطيناها وعند الشرشف حطينا الشرشف فوقيها وربطناه من ورا. وطبعا هون تقدر تشدها كمان لسه اكثر، شوف قد ما شدتها بتقدر تشوف ال- اللي مرسوم على المخدة، وطاك بتحطها على الصاج. طبعا بدها تكش شوية، تقلبها مرة مرتين لما تحس هلا هيك يعني ما خلصت تقريبا 50%. بتحط المقحاف تبعك او الملاقط اللي اصغر من الملاقط اللي حطيناهم من قبل. هاي عندك الاولى وهي عندك الثانية. شوف ما احلاها. طبعا بتضلك تقلب لحتى تسوي الجهتين بشكل متساوي. على فكرة يعني ضل الواحد يطلع عليها هذا بسطل زي ما هي بتسطل. المهم هلا بتقدر تسألونا سؤال تاني، شو الطريقة الثالثة؟ الطريقة الثالثة كتير سهلة، بتسوي زي الطريقة الأولى بعدين بتسوي زي الطريقة الثانية وبتضيفهم على بعض. يعني هي نفس المبدأ، بتحط بدال طبقة واحدة بتعمل طبقة، طبقتين، 3 طبقات. وبتسوي الأولى بتجهزها، بترق فيها للمستوى اللي بتقدر ترقه. بعدين بتجيب الثانية وبرضه بترقها. وبرضه بتضلك تشتغل هالشغل يعني بحب احكي لكم في طريقة رابعة، اذا بتحب احكي لكم كيف نسويها. اظن انتم عارفين، بتحطوا 4 فوق بعض
بترقوهم، وفي خامسة وسادسة وسابعة وثامنة، بس ما تسوي التاسعة الله يخليكم، يعني بلاش نخبص في الدنيا يعني. هيهم هون بنحطهم فوق بعض. طبعا ما تنسوا الزيت، تحطوا زيت على الجهتين، يعني فمن الطبقة التحتانية بعدين الطبقة الفوقانية، مش تنسوا، إذا بتنسوا بتروح عليكم بتصير عجنة واحدة وبعدين بتخرب الموضوع كلها. هي هون بنزيد الزيت عليه، نحط الطبقة الثالثة. إذا حطيتوا 10 طبقات بصير شفاف، بس للعلم يعني، عشان هيك احنا ما نطلعش فوق التسعة. إذا طبعا بنمزح، مش تفكروا عن جد عم نحكي، يعني ديروا بالكم تسووا هالقد. بس إذا سويتوا صوروه وفرجونا إياه شو اللي طلع معكم، مشان إحنا حابين يعني نعرف ونتعلم، بلكي طلع إشي جديد، اختراع. خبز العرايس الشفاف، شيفون بطلع هذا يمكن. شوف مكبرها صارت، بس عادي لساتك تقدر ترق فيها. هاي يعني بتخليها قد الصاج كلياته. برضو نفس المبدأ، نار متوسط اللحم، تقلبها لما تحس خلص هيك صارت يعني ضابطة الطبقة الأولى، تقدر تفصل. شوف ما أحلاها، بس رفيعة رفيعة رفيعة. هلأ الطبقة الثانية، شو بتقدر تشوف لون المقحاف الأحمر بيناتهم. هاي ملقط مشان تمسك، والمقحاف مشان ما يفلت. يعني بنعطيكم كل الأشكال والألوان. شوف كيف هاي الكبار رفاع، هاي اللي أصغر، وهاي اللي أصغر وأسمك، وأصغر وأسمك وأصغر وأسمك. إشي يعني رائع جدا، زي وراق الشدة بنعمل لكم إياهم. فهلأ حسب حاجتك إيش اللي بدك تسويه. هلأ هون نمسك واحدة منهم ونجعلكها ونفرجيكم. شوف شوف، ما بتحتاج تكويها، ترجع يعني 100%، قطن 100%، ممتازة للسندويشات. هاي بدنا نحط هون، هذه مش لبنة بس للعلم، أنا فكرتها لبنة أول ما شفتها، طلعت هاي مش لبنة، هاي مايونيز. ما يعني ما تفضحوناش. المهم بتحطوا شوية لحمة معها صنوبر، وهلأ بتمسكوا الطرف بتدخلوه لجوا، وبعدين بنلفها لف، بتلفوا والطرف عم بتدخلوه لحتى تنلف معكو كامل مكمل. هاي أول وحدة. هلا بنحطها بجهاز السندويشات زي عند سندويشات أبو محمد. وهلا هون الدجاج، وإذا بتحبوا تعرفوا كيف وصفة الدجاج، هاي الرابط على اليمين فوق بتلاقوه. نفس المبدأ، إذا بتحبوا فيه معاه مخلل كتير زاكي، خضروات ممتازة. نفس المبدأ بنحطه هلا بجهاز السندويشات اللي هو هيو توستر، توستر سندويشات. شباب احنا هاي شغلات يعني عم نجمع فيها صلنا سنين اذا مش عقود حتى صار عندنا الشغلات هاي. فهدول هم خبزات الصاج او السندويشات الملفوفة او العرايس. وان شاء الله تقدروا تلاقوا العروسات والعرسان تبعونكم وتطعموهم هالخبزات وصحتين يا شباب.